السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم خاوتنا من صفحة محل أثاث ثقة. كما وعدناكم خاوتنا دائما إن شاء الله راح يكون فيديو على اليوتيوب، فيديو أو أكثر، نقدروا نديروا لكم حتى 3 les vidéos، وهذا الشيء ما راحش يكون صعيب علينا بإذن الله لأنكم تستاهلوا كل الخير. Bon، هذا الفيديو إن شاء الله راح ن présenter لكم les tables، les salles à manger بإذن الله. Bon، نبداو بهذا la salle à manger كما راكم تشوفوا مخدومة en bois hêtre، فيها من الفوقه زجاجة كما راكم تشوفوا رايحة في ال noir، حاجة متينة bien sûr le hêtre. نشوفوا الكرسي تاعها ثاني حاجة صحيحه وحاجه ثقيلة كي ترفدها. Le prix تاع هاد la salle à manger 10 ملايين و800، 10 millions 800. و bien sûr عند اثاث ثقة المساعدة دائما حاضره، في اي منتوج تشوفوا عند اثاث ثقة المساعدة حاضره، خاصة انتم خاوتنا اصحاب اليوتيوب واصحاب الفيسبوك. ماشي مشكل، ارواحوا زورونا قولوا لنا باللي راكم جيتوا من الفيسبوك ولا من اليوتيوب وراح نساعدكم باذن الله. نطلعوا الفوق ثاني الطابق العلوي نوروا لكم les modèles واحد اخرين جبناهم جدد. حاليا خاوتنا رانا في الطابق الاول تاع محل اثاث ثقة، وراح تكون مفاجاة ايضا، يعني نقدر نقول لكم نخلوها مفاجاة احسن. Bon، هذا هو الطابق الاول تاع محل اثاث ثقة، دائما الجديد، دائما تقريبا يوميا راح تكون غرف نوم جديدة. Par exemple هذا la chambre à coucher style royal، اللي يحبوا le style royal اتصلوا بينا برك قولوا لنا le style royal. كاين هاد la chambre à coucher روزا اللي جبناها جديدة 14 مليون 800 كاملة مكموله، même الشوره تاعها معاها. La chambre à coucher جوزا 13 مليون 500. يعني اثاث الثقة راهي تحاول تساعد جميع الشعب الجزائري، جميع الشعب الجزائري. وللتذكير فقط، النقل متوفر ل 48 ولاية، 48 ولاية. تفضلوا خاوتي، ها كامل هذوما les chambres à coucher، وراح كل خطره نديرو فيديو راح تشوفوا des chambres à coucher جدد. يعني راه عندنا اكثر من 30 موديل تاع les chambres à coucher، واذا كان عندنا المساحة الكافيه نزيدوا لكم القدر اللي تحبوه تاع les chambres à coucher. مرحبا بكم، وان شاء الله حنا ماذا بينا انكم ما تضيعوش الحاجة اللي تسحقوها تلقاوها في محل اثاث ثقة. محل اثاث ثقة الهدف تاعو انه تدخلوا المكان تصيبوا فيه كل حاجة تسحقوها خاوتي. وهذا ونكمل لكم الفيديو مع les salles à manger، نكملوا على بركة الله. Bon، كاين هذا le modèle ثاني، هذا le modèle شوفوا هذا هو ثاني ف le hêtre 200، الكراسة تاعهم صحاح. شوفوا الظهر تاعو شحال شباب، ها هكذا نوضح لكم. شوفوا خاوتنا تحت toujours بال anti-tache le hêtre. Le prix تاع هاد la salle à manger هو 9 مليون 800، 9 ملايين و800. و bien sûr اتصلوا بنا برك نساعدوكم في النقل، نساعدوكم في السعر، نساعدوكم في اي حاجة واي مشكل، رانا هنا حاضرين ورانا عند العهد تاعنا. كاين هذا salle à manger ثاني aussi في ال hêtre. حنا les salles à manger تاعنا toujours في ال bois hêtre، دائما دائما bois hêtre. شوفوا هذه الله يبارك، نحاول نوري لكم الكرسي تاعها، معليش ندور نوريكم الكرسي تاعها. يعني هذا فيديو قررت نديرو style live باش تكونوا يعني تفهموا بصفة حسنه وبصفه اكثر انسانيه خير من المونتاج وكاع. شوفوا هذا هو الكرسي تاعها هكذا يكون واضح. شوفوا le dossier تاعو دائما في ال anti-tache، اي شيء ولا بال lingette يتمسح، و toujours مع ال bois hêtre. هذا هو الكرسي تاعها. هذه راهي فيها six chaises، والاولى اللي شفناها راهي فيها six chaises، وال huit chaises ان شاء الله يا خوتي نحضروها لكم في اقرب وقت لانه عليها طلب كثير. نكملوا مع les salles à manger toujours. هذه مدورة، شوفوا خاوتي طلبتوها منا ورانا حضرناها لكم، toujours مع ال hêtre، زجاجة من الفوق. هذا هو الكرسي تاعها. هذا هو دائما في l'anti-tache. و demandيتو منا بزاف ال meuble في ال blanc، رانا بدينا نجيب لكم meuble في ال blanc. هذا salle à manger بيضة وفي ال hêtre، bois hêtre وجاية بالابيض. وكما راكم تشوفوا هنايا الكرسي تاعها فيه le noir في l'anti-tache، même في ال dossier تاعو فيه le noir في l'anti-tache. فيها ثاني الكرسي جاي assorti مع الزجاجة هذه اللي جاية فيها من الفوق. السعر تاع هذا salle à manger هو 10 ملايين و800. وكالعادة عند اثاث الثقة ما تخرجوا غير فرحانين، نساعدوكم ورانا هنايا باش نفرحوا خاوتنا. Bon، هذا la salle à manger المدوره هذه نسيت ما قلتش ال prix تاعها. ال prix تاعها هو normalement، ها استناو خاوتي نشوف ال prix، كيما نتوما كيما انايا، 7 مليون 800، 7 مليون 800. والمساعدة فيها، ما عليكم غير تروحوا فرحانين من اثاث الثقه، ماشي مشكل كاع. تحبوا نزيدو نضربوا جولة خفيفه؟ ها عندنا هذا العفسة هذه. شوفوا خاوتي، هذا ensemble فيه argenterie وفيه bahut هذايا وفيه meuble télé ديروا فيه la télévision تاعكم. شوفوا وفيه les tiroirs من تحت، يعني تحطوا فيه كامل دوزانكم، يجي ensemble شباب في الصالون تاعكم. هذا كامل ب 12 مليون 800 والمساعدة فيها. اثاث الثقة راهي هنا باش تفرحكم. مرحبا بكم، مرحبا بكم، مرحبا بكم. La chambre Mendoza كالعادة 15 مليون 800، 15 مليون 800. اللي ما شافش فيديو تاعها يدخل يشوف فيديو تاعها. وكاين هذا العرض اللي هدرت لكم عليه وراني مولي عليه، اللي هو تاع ال trône. ال trône يا خاوتي 17 مليون 800، جاي معاها sommier coffré، ال pouf، porte-manteau، زوج مخايد ومسند، ال matelas D 30 كاملة مكموله، يعني تفرشها برك، هذاك ما كان تفرشها برك. وعفسه ما وضحناهاش، انه هاد la chambre à coucher فيها deux visages. دوك نوضح لكم كيفاش فيها deux visages. عاذروني برك راني شاد بيد وحده. دوك نوريكم كيفاش يجي فيها deux visages. هذه ما وضحناهاش في الفيديو الرسمي تاعها كي طلقناها اول مرة، لانها من صنع محل اثاث ثقه. شوفوا فيها deux visages. نزيد نغلق الباب شوية من على اليسار. شوفوا شفتوا كيفاش تحولت، ولا هذا la porte هذه اللي كانت في الوسط ولات sur la gauche. وشوفوا ال motif اللي جانا جديد من هنايا. اثاث الثقة فكرت فيكم باش من ذاك وتبدلوا، راهو فيها deux visages. ونشكروا كامل اللي زارونا واقتنوا هذا la chambre à coucher، يعني كان عليها طالب ما شاء الله، هي و la chambre à coucher الفانوس. والان جوزه راهي دايرة حاله الله يبارك. مرحبا بكم خاوتنا، هاي la chambre à coucher جوزه، اللي حبوا la simplicité، اللي حبوا البساطه، جوزه راهي هنايا. مرحبا بكم، ارواحوا برك زورونا، شوفوا اتاكدوا من la finition، ها تاكدوا من la finition. مرحبا بخاوتنا، مرحبا باحباب اثاث الثقه. تاكدوا دائما كي تزورونا بلا بيع وشراء، غير نفرحوا بكم كي تقولوا لنا رانا جايين من صفحة اثاث الثقه، دائما مع الذوق الملكي. شوفوا اللي حبوا الذوق الملكي كالعادة الله يبارك وما شاء الله. Le blanc بال doré، مرحبا بكم. Les tables gigogne، كلش كلش كلش، مرحبا بخاوتنا. هذه هي la chambre à coucher rose اللي هدرنا عليها، قلنا même ال couvre-lit يجي معاها. مرحبا بخاوتنا. خاوتنا نتمناو لكم يوم سعيد كالعاده. Abonnez معنا، ديروا ال j'aime، ال commentaire، اي شيء تسحقوه رانا هنايا. اتصلوا بينا عبر الفايبر، راه عندنا الارقام تحت فيهم الفايبر. ال numéro اللي يخلص ب 46 46 راهو فيه الفايبر. اتصلوا بينا دائما، راقبوا la description تاع la vidéo، ورانا هنا في خدمتكم. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، شكرا لكم.